بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي بسم الله الرحمن الرحيم. ما جامعة إسلامية حنيفية مدرسة. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن. وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان الله قدرا مقدورا. الذين خلوا قبل وكان أمر الله
الذين يبلغون رسالات الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله
ليلا وسبحوه بكرة وأصيلا. الله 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 لا إله إلا الله. يا التكبير لله التكبير. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. يا أيها النبي يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى
وسراجا منيرا يا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. لله تكبير، لله تكبير. تكبیر نہیں دیتا کوئی بنا کے کسنے تکبیر دینا چاہیے وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا يا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا والمنافقين ودعهم وتوكل على الله. لله تكبير، لله تكبير. شاباش شاباش. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
جميل ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع ذاهم وتوكل على وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الله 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 الله. الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما
لله تكبير. ما شاء الله. أحسنت. جميل. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها إن الأبرار في نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله
والأمر يومئذ لله وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس والأمر يومئذ لله صدق الله